سلام خوتي خواتاتي، كي درتو؟ لاباس؟ مزيان شويه؟ نتمنى تكونوا على خير. اليوم جيتكم فيديو جديد، كما شفتوا في العنوان نشارك معكم طريقه تحضير الدجاج بالملح بطريقة رائعة البنات. تنقول لكم اللي كتكون اول مرة دخلت القناة ديالي وعجبتها المحتوى ديالي، نتمنى تضيف لي اشتراك، تفعل الجرس، ودير شي like للفيديو وشي تعليق، وبلا بكم ما تنسوا والو البنات. الناس اللي مشتركين في القناة تنقول لكم شكرا بزاف على التعاليق ديالكم وعلى اللايكات ديالكم زوينين. خلاص خوتي خواتاتي، ها نتوما معايا مع الفيديو من الاول حتى الاخر. خلاص خوتي خواتاتي، كما شفتوا انا جبت اللاطه، اي فران عندكم، المهم اللاطه ديال الفران ديالكم، تتجيبوا 4 ديال ال paquet ديال الملحة ديال درهم، تديروها تتفرشوها على حسب الدجاج اللي عندكم البنات. خلاص انا عندي 3 دجاجات، جبت 4 ديال ال paquet ديال الملحة ديال درهم، فرشتها، ولا كانوا ديال 10 دريال ديروا 8 ديال ال paquet. تنشدو الدجاج كنشفوه مزيان البنات، ما كنخليو فيه حتى قطرة د الماء، يكون ناشف مزيان. تنحطوه فوق اللاطه هكا فوق الملحة، تنشعلو الفران تيسخن مزيان، تنشعلوه من التحت ما نشعلوش من الفوق، وتنخليوه يتحمر على خاطر خاطرو تقريبا واحد ساعتين ونص. ما كتشوفوا كيتحمر من الفوق راه كتعرفوه طاب. كما كتشوفوا ها هو بعد ما تحمرنا من الفوق يولي بحال هكا، كتعرفوه طاب البنات. وكنقول لكم البنات نتمنى يعجبكم هاد الدجاج اللي شاركت معكم اليوم، وتنقول لكم بالصحة والراحة، وشكرا بزاف على المتابعة ديالكم. السلام عليكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله.